يا سلام عليكم، معكم سي جي رياكت. اليوم عندنا track باش نرياكتيو عليه، ينيك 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 في الراس نتاع خونا الفرابي. ال titre نتاعو اسمه واحد، diss track على دارك بوي. كيكم الاولاد على التيتروات الاخرين نتاع دارك بوي وعلى الفرابي نتاع نوح مثلا، فيهم برشا سبانهم، برشا جبدان عراض. الحق نتاع ربي ما حبيش نرياكت عليهم، فهمت؟ Normalement ال titre هذا ما فيه حتى شيء، حتى حسب ما ريت الجمهور صاحبي قال لك titre زبور. وكان normalement ال beef شوفها لهنا، خاطر دارك بوي قال له في story حشمك وفات الحكايه. معنا الزميل نتاعنا اليوم شي رياكتي معنا في الفيديو. ماكم تعرفوا الولاد لا خير من راي صاحبي. ما تنسوش ال like وكل follow، تحطوا لنا commentaire، قولوا لنا على شنو تحبوا نرياكتيو في الفيديو الجاي. And let's go صاحبي. باهي باهي باهي، غير فيه البيت باش يعطي حاجه باهيه. متشرد ومجرد من وبنة، مش كيفك يا منيك تصور في طفلة فضحها وبايك. متشرد من الحشمة وخليته في الحشمة، ما بابا فلسنا وحمد لله حمدينه. وما كفرتش بالنعمة متعنا بالوبنة، شي تسيبنا تسمعنا تكرزنا تبزلنا في البارز ونولو كي اللعنة. شي نسبك يا زبي موش تزكم دارك يا دارك، لا ناكل بجثتك ونهبطك في دارك وسكر رجال غاية. هذيا الولاد من أصبر الحاجات اللي لازم تستعملهم في ال beef انك تستغل الاسم تاع اللي كونترو، فهمت؟ مثلا انت باش تكلاش تكون تستغل الاسم نتاعو في ال diss track نتاعك. كما تبيك قال لك شد زكم دارك يا دارك. استنى نعاودوها، استنى نسمعوها. متشرد من الحشمة وخليته في الحشمة، ما بابا فلسنا وحمد لله حمدينه. وما كفرتش بالنعمة متعنا بالوبنة، شي تسيبنا تسمعنا تكرزنا تبزلنا في البارز ونولو كي اللعنة. شي نسبك يا زبي موش تزكم دارك يا دارك، لا ناكل بجثتك ونهبطك في دارك وسكر. لا ناكل بجثتك ونهبطك في دارك، يقصد على الدارك وير. بالرسمي صاحبي ريت علاش نقول لكم الاولاد راهو الفرابي مقحب، ولا العبد هذا صاحبي مقحب، اما غير العباد مش قاعده تسيبورتي فيه. بالرسمي كيما قلت في الفيديوهات اللي قبلهم صاحبي، ديامونتيات صاحبي فلوس توبيلا صاحبي هكا ولا اش قولك فيها؟ بالرسمي من ازبر الرابورات صاحبي، اما غير الدنيا قحبه وكا. اجا نعاودو من الاول صاحبي، غدرنا بها. متشرد ومجرد من وبنة، مش كيفك يا منيك تصور في طفلة فضحها وبايك. متشرد من الحشمة وخليته في الحشمة، ما بابا فلسنا وحمد لله حمدينه. وما كفرتش بالنعمة متعنا بالوبنة، شي تسيبنا تسمعنا تكرزنا تبزلنا في البارز ونولو كي اللعنة. شي نسبك يا زبي موش تزكم دارك يا دارك، لا ناكل بجثتك ونهبطك في دارك وسكر رجال غاية قحبة يا شيانة. جيتك من البارم وتعرفني شيانة، لا تفارعني راب ولا تفارعني شارع. كابر في الجامع مش كيفك في الكارتي، باش تبدا ال party ونوفي ال party، نقدر في جارتي ونشرف حارتي، بارز الماتوري مثل بالحري. ونقدر جارتي ونشرف حارتي يا بابا الزبي. اسمع صاحبي زكر لومك باهي باهي، لحد الان ماشي في rythme صحيح. جيتك من البارم وتعرفني شانع، لا تفارعني راب ولا تفارعني شارع. كابر في البارم وتعرفني شانع. اسمع اسمع. جامعة مش كيفك في الكارتي، باش تبدا ال party ونوفي ال party، نقدر في جارتي ونشرف حارتي، بارز الماتوري مثل بالحرير. بري في الدار واللي متبول عليه، كيف فتال واللي غاب قول عليه. دخل فاش تحب قم غزيد وابقى بوس، تحكي على الحومه ما عندك شي حومه. كوميتا متاع وبنه في حومتك مكروه، صاحبك اللي بجنبك في حومتك حومته لهنا قالوا ما عندكش شي حومه. صحيت قالوا في حومتك مكروه. اش تحكي لزبي؟ قالوا يا bro انت في حومتك مكروه. صح جاي لزبي انا تحكي لي على حومتي لغة صاحبي. حبسوه وابنا على الاخر من لوكم السود، قطعة في السوق زرسك نكبش ونولي بالسوس. جملة صدقني نحيني كلاب، تعرفني فولاذ حتى شي ما عوجني. سبوا لي امي في بالهم بالساهل نعدي، وانا كيما ايران جيت نوقف ليهود. عندي كرتوشة وزيد اسمك من فوقها، قمر ب sniper في انا كيما ايران. قالوا استنى نعاودوها. السود قطعة في السوق زرسك نكبش ونولي بالسوس. جملة صدقني نحيني كلاب، تعرفني فولاذ حتى شي ما عوجني. سبوا لي امي في بالهم بالساهل نعدي، وانا كيما قالوا سبوا لي امي في بالك بالساهل، وانا كيما ايران جيت نوقف ليهود. عندي وانا كيما ايران نوقف ليهود. قح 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 خير من لوكم. يقوم الصوت قطعه في السوق زرسك نكبش ونولي بالسوس جملة صدقني نحيني كلاب تعرفني فولاذ حتى شي ما عوجني سبوا لي امي في بالهم بالساهل نعدي وانا كيما ايران جيت نوقف اليهود عندي كرتوشه وزيد اسمك من فوقها قمر ب sniper في راسك ونفرقع وتقعد تتفرفت ونقص لك ركوبك لجهنم وتلقى غاديك كفار تاع قريش كالي كفروا بمحمد وملاكة العذاب تقول. اش قولك في الميكساج يا صاحبي؟ باش فهمتي كسروه والله يا صاحبي بالرسمي اللي عمل له ال beat ما نعرفوش انا الحق نتاع ربي، اما الميكساج صاحبي نتاع ال audio صاحبي في الراس والله. لك شبيك سبيت له امه في الجنة مرحومه بشولتي كي صاروخ وصرمه كي تلابيب مسلم في حياتك تبربش في الفرابي فانس في كندا كيفي كي مدارا فارع في برشا وستاجي في بنما انت كي الاهلي مو انا كي الكتالان ساقي في الطبعة بعديك في وجهك والولعه في الشيشة شدك زيد اجبد امك ما نجبد تسمع وتشفل تسلق وراسك على الحرف نخدم مستورة ما انت اللي تطلب تشوف لك جفضلي في مكتوب مستورة صاحبي. اسمع له اسمع صرف نخدم في قهوة وزيد كابس العرف ما يفجعني عرش يا bro يا bro قالوا نخدم في قهوة وكيف نعرف الزبدة معناها ما عندي حتى ولد قحبة يحكم في الزبدة ونخدم مستورة من اللي تطلب. صحيح صحيح. نتاع فوق ما خاطرني نعوم على ظهري ومبانكي في القرش باتوا في الشارع متشرد وعادي مش فرشي بالقطنة كيف انتي مش عادي لأن لعب له على القحب قال له ما هو دارك بوي وسيفن بيبي قالوا لي هو SD في بيت في الشارع وكل شيء. كيفاش نفسر لكم يا اخي؟ تقولك هو حب يجاوبه وقال له مني كم انا عايش في الشارع صاحبي خير من اللي انت صاحبي متربي في القطن وزبدي فيها. موسيقى أسطورة تعرفني مش عادي موسيقى عادية اللي عندك وعادي خمسة بالحنة في صرمك مطبوعة نكتب وتسرق مني في المطبوعة مقص ونطيحك ويدك مفصوعة نيكا مسموعة والتابونة سخونة ثبتوا زبوبنا وعرفتوا شكونا. Yeah bitch ain't no guy عنده skills like me أكبر technicien في تونس all these bitches know me motherfucker حشمك صح. Yeah. زبونة فازت حشمك. حلوة على الاخر. شباب صاحبي في ال titre نتاعنا diss track صاحبي الزبور ال beef خرج في الاخر بكون نظيف. دارك بوي صاحبي خرج في story قال له حشمك. هبط diss track الفرابي juste حب يجاوب فيه normalement ستوريات حسب ما نعرف وقال له في الاخر بكل حشمك normalement ال beef فين هنا. بالرسمي صاحبي respect ليه الفرابي كله بحب والله. يعطينا فكرة صاحبي على الفراب كلمة شنو تقول عليه؟ والله إنسان زبور والفن نتاعو مريض يكبر معاك صاحبي باش فلحنا جو أحلى جو. أيا شباب خليكم مع آخر الفيديو تويكا ما تنساوش كل like وكل follow وكل commentaire. شنو آخر شباب؟ normalement الفيديو الجاي صاحبي برشا كليبات عندنا باش نرياكتيو عليهم. خليونا صاحبي commentaire على كان عندكم حاجة تحب نرياكتيو عليها. شوية دعم الولاد max ال partage خلي يطلعوا الفيديوهات نتاعنا. And peace.